عايز اسالك يا حماده، وانت كنت صانع لعب نادي الزمالك في فتره الثمانينات، وكنت دايما لقبوك الحاوي، وكنت دايما بتوصل الفراوده لمنطقه الجزاء بسهوله جدا جدا. عندك رؤيه، عندك باص، عندك احساس بالمكان بشكل جيد. النهارده مش عايزين طبعا يعني نزيط جامد، ولكن انا بتكلم في عبد الله محمد. أنا مش بتكلم عبد الله محمد كخامه او عبد الله محمد كلعيب، انا بتكلم على مواصفات مركز يا كابتن محمد. هل الزمالك فعلا يفتقد الى رقم 10 طبعا بشكل كبير جدا، وطريقه لعب او مجموعه اللعيبه اللي موجوده يا حماده؟ هل فعلا لابد من وجود رقم 10 في التيم؟ بص، طبعا عبد الله محمد من اللعيبه الكويسه. يمكن انا والكابتن احمد كنا بنمرنه وهو عنده 10 سنين ودايما متوسمين فيه خير. هو راجع من اصابه، فان شاء الله هيبقى اضافه لمركز 10 لانه لعيب مهاري وصانع العاب كويس. وشفت اللعيب، شفته من لمسه وصل ناصر منسي للجون، فهو لعيب كويس. احنا متكلمين عليه من زمان قوي، بس محتاج ياخد ماتشات لان هو راجع من اصابه. فان شاء الله يكون بدايه كويسه ليه، لان احنا عندنا ثقه فيه عبد الله. وحتى اداره النادي طلعته قطر وتعالج وبتاع، قعد فتره وتصرف عليه فلوس كتير، لانه في موهبه. دايما الموهبه في الاخر تكسبك. بس انا النهارده ما هتكلم، احنا كسبنا النهارده مفيش مشكله، بس الاداء دايما يقلقني. انا مش كل ماتش يا طارق كنادي الزمالك يخش فيها 3 اجوان وهدفين واخطاء دفاعيه متكرره، بالرغم ان احنا بنلعب فرقه المريخ مع احترامي ليها، هي فرقه طبعا يعني متوسطه المستوى، اقل من المتوسط. فبرضك انا بقول لجمهور الزمالك لازم تصبروا شويه، عندنا مشاكل كتير جدا هتقابلنا في الدوري، فما تاخدش ماتش النهارده مقياس. انت كسبت هو فوز معنوي، لكن عندنا اخطاء متكرره. عندنا برضك لعيبه للاسف برضك مكرره تاني. تيشيرت الزمالك تقيل عليها. انا مش هنعمل افراح النهارده الزمالك كسب وبتاع، لا. احنا لازم في سلبيات نتكلم فيها، في ايجابيات زي ما الكابتن احمد اتكلم فيها. ناصر منسي من الايجابيات، هيبقى فيرود ومهاجم، يعني ممكن يبقى خليفه الجمال عبد الحميد بس ياخد ماتشات كتير. وشلبي النهارده مكاسب المباراه، شيكابالا عودته، شلبي عبد الله محمد في ايجابيات. بس احنا لازم برضو نبرز السلبيات، لان انت عندك ماتش يوم الثلاث مع المصري فرقه كويسه وقويه، فلازم اللي احنا كجمهور الزمالك نستحمل، لان دي اللعيبه اللي هنكمل بيها، فهندعمكم. بس لازم في لعيبه يعني تطور من ادائها شويه، تطور من مستواها كويس. احنا خلاص انتوا اللي هنكمل بيكم. لكن في لعيبه مثلا ناصر منسي النهارده جات له الفرصه ادى وجاب هاتريك وبيتحرك وبيضيع فرص، ومش عبد الله ده بالحاج الحقيقه يا حماده، بالحاج برضه على فترات مش وحش. فانا بقول ايه اللي احنا هنعاني لسه. يعني ما احنا قلنا الموسم ده احنا عايزين يبقى مثلا في الدوري نخش نبقى تاني تالت رابع، نخش حتى مربع ذهبي. لكن انا بتكلم جمهور الزمالك بكل صراحه، هيبقى في معاناه، لان عندنا التركيز الدفاعي وحش قوي. عندنا المدافعين واقفين غلط، يعني مش معقوله كل ماتش يا طارق 3 اجوان يخشوا فيك، ده انت كسبان 2 ويخش فيك 3، الماتش اللي قبليه تتغلب 3، الماتش مش عارف بتاع افريقيا في عدم تنظيم يا كابتن حماد. لا عدم ككل في المراكز حقيقه، في عدم تنظيم وفي لعيبه امكانياتها محدوده. خلينا نتكلم بكل صراحه، انا بكلم جمهور الزمالك، امكانياتها محدوده. فاحنا هنصبر وهندعم، وعلى اللعيبه ان هي تثبت وجودها في الملعب. وفي نقطه لازم اتكلم فيها، هي لعيبه نادي الزمالك ما بقتش تستحمل الضغوط. يعني النهارده بيلعبوا كويس عشان ما فيش جمهور. طب انتوا الماتشات اللي فاتت لما كان في جمهور مش قادرين تلعبوا؟ طب انت يعني يبقى انت مش لعيب الزمالك. لعيب الزمالك لازم يلعب في وسط 20,000 و30,000 و50,000. فواضح ان في بعض اللعيبه برضك بتتاثر بوجود الجمهور، وده اللعيب دوت ما يصلحش نادي الزمالك. لان كده جمهور الزمالك في الماتشات الجايه لو في جمهور 50,000 جمهور الزمالك هيبقى موجود. فانا عايز اللعيب اللي بيلعب قدام جمهور ومش قلقان وكده. النهارده عشان الماتش ما فيهوش يعني ماتش يعني زي ودي، يعني شبه ودي رسمي، فما فيش الضغوط قوي، فاللعيبه بتلعب. طب انت الماتشات اللي قبل كده ما كنتش بتلعب كويس ليه؟ والنهارده لعبنا شويه وندافع مثلا شويه كويس وندافع غلط، بعد كده يخش فيك جونين. فبرضك احنا لسه عندنا مشاكل كتير، لكن احنا مع دعمنا للفرقه لازم هندعم الفرقه وهندعم اللعيبه دي، لان هي اللعيبه دي اللي هنكمل بيها. فنتمنى ان شاء الله البدايه يوم الثلاث تكون جيده ان شاء الله قدام ماتش المصري فريق كبير، فرقه محترمه طبعا. واتمنى يبقى في علاج للاخطاء المتكرره. مش معقول نادي الزمالك كل ماتش 2 3 أهداف يخشوا فيه. لا، انت نادي الزمالك يا جماعه، ما ينفعش.